جبنا البلاد حررناها، خرجنا فرنسا، ما بقاش استعمار في بلادنا، جبناها. ما تعيطش، احترمني راني بالبليغه. سي بيبيش. انا سي زبنطوط. سي كناش المدعو بوبليغه. شوفوا يا جماعة، normalement اليوم الاستقلال، حنا رانا عيانين شوية، نديروا la sieste حتى le 5 ونعلنوا الفيش تاع الشعب. راني معاك، راني معاك. لازم ندخلوا الشعب يشطح شوية. ادخل يا شعب. قل هيا يا شعب، الشعب يفرح بالاستقلال. تحيا جزائر، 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 تحيا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الحمد لله. تحيا الجزائر. صحيح، خرجنا فرنسا، كل هاوي يروح لدارهم. هيا هيا، السلام عليكم. هاي خرجت فرنسا، ديار اخرى فراغه، كل واحد يروح يحكم دار. هاي نروحوا لهذه، روح نروح لهذه فرغانه، روح نروح لهذه. خرج خرج. وش تدير؟ كيف نسكن؟ وين تسكن؟ هذه داري هذه. بس انت ما درتش ثورة. انا ما درتش ثورة، وهذا شوف شوف انا مثقب كاع برصاص. شوف هيا امشي. معليش معليش نروحوا ليه. هيا روح روح. هذه دار باينة بلي شابه. واش تحوس؟ انا بغيت نسكن في هذه الدار، ولكن فرنسا خرجت. انا صروح الركبة تاعك نطرطقها لك. علاش حنا خرجنا فرنسا عندنا الحق نسكنوا؟ انت ماشي مجاهد. انا شهيد، فهمت؟ هيا اسمح لنا اسمح لنا. خلاص خلاص هاي منا، هاي هذا الدار. وش بكم؟ جينا نسكنوا. ما تسكنوش، ما تسكنوش، انا مجاهد. بس حتى حنا خدمنا الثورة 7 سنين بلي كراكيت وتقولوا لي درتوا الثورة. لا يمشيو كيفاش عليكم؟ لا حول ولا قوة الا بالله. والله ما يحجبوا هذه مسكينه يديها طابور المطلع. حسبي الله ونعم الوكيل. راحيا راحوا الجزائر، تحيا الجزائر. هذه روحي كلشي ما درتيه. هيا نباتوا اليوم هنا، الارض تاع الجزائر وكل ارضنا. معليش ارضنا. يلا نباتوا هنا، يلا خويا حتى يفرج ربي. وين راكم رايحين؟ خرج. هيا امشي. واش راكم ديروا هنا؟ رايحين نباتوا هنايا. مشي شوف بلاصة واحدة اخرى. وين نروح؟ رواح رواح رواح، لازم تعاونوا البلاد ما عندهاش. نحي الصباط. انا عمي جيب شطنقله. نحي اشطح اشطح. جيب البليغة. اشطح. ماكش فرحان بالثورة ولا كيفاه؟ راني فرحان. تحيا جزائر، تحيا جزائر، تحيا جزائر، جزائر، تحيا. هات العمامة تاع هذيك، عجبتني العمامة. ارواح هاتها هاتها هاتها، ارواح. اشطح انت ماكش فرحان، اشطح. تحيا جزائر، تحيا جزائر، تحيا جزائر. امشيو. تحيا جزائر، تحيا جزائر. امشي يا تربح. سي زبنطوط. واش سي ماموش؟ سي قندوس. رانا تفاهمنا على كلش، رانا ندينا الفيلات، كاين حاجة واحدة ما تفاهمناش عليها. اللي هي؟ اللي هي البتيه. نحسب الثلاثة اللي يلحق لوليديها. واحد. انا لحقت، انا لحقت. ما تفاهمناش هكا، ما تفاهمناش. فهمنا مشي بالك واحد يدلنا ليها. انا لحقت ليها الاول. انت ما درتش الثورة. ولا انت درت الثورة. وهاد البوبليغه jamais شفتونا في الجبل. ما درتش الثورة، ما كانش عندي ضد الصباط، راني بالجنقله. انت ثاني ما درتش الثورة. ملاكي ولات هكذا كل واحد يحكم جهته. هيا هيا. تحيا جزائر، تحيا جزائر، تحيا جزائر، تحيا جزائر، اشطح، تحيا جزائر، تحيا، اشطح انبسطح، تحيا جزائر. هيا هيا الشعب، الشعب قولوا تحيا السي برطوط. تحيا الشعب راه معايا. تحيا سي برطوط. تحيا سي برطوط. قولوا تحيا سي برطوط. تحيا سي برطوط. تحيا. احبس احبس، قولوا تحيا بوبليغه. تحيا بوبليغه. تحيا. الحل راه ما يعجبش. روحوا في بوطي، هيا نعطوها. هيا هيا روح. تحيا حركوا. تحيا حركوا. تحيا. نار لا خارجي ولا في مينا. الأخبار الدولية مع فيمينا. فرنسا متهمة بمحاولة التجسس على الحكومة الجزائرية على خاطر هما تجسوا عليهم من الولايات المتحدة الأمريكية. فرنسا قعدوا لي غير بينا احنا، تبعوا غير فينا. شوفوا الامريكان اللي تجسوا عليكم. déjà الامريكان راهم فيليساتونا بمناسبة 5 جويلية. اوباما بعث لنا رسالة وقال لنا راني معاكم في الحرب تاعكم ضد الإرهاب. افريهم معاهم فرنسا، يلبوا فينا حنايا. كملتي؟ كملت. اذهبي. وخر الموجة الموجة. وخرج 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 الحاجة جاكسي. تتسبقني بالجاكسي وخرج. هو الموجه الموجه. بحليطو. على بالك اليوم كتبوا في ال journal بلي واحد recherché كان يسوق في ال jet-ski وقتل واحد عسكري في البحر. ابا هكذا. الله يقلع عليا ما كنتش نسوق في الجاكسي انا مشي تاعي جاكسي ها مشي تاعي. هيا ما لا بالك حل عينك وانت تسوق. لا لا صحيح حبستها بعتها. بوندي كنقول لك حاجة زعما تعطيني نسوق. نركبك معايا خلي لك خطره. هذه هي المعلومة ما كاش كاع منها اللي قالتها. تما راهي حزتني ما عندي جاكسي. تخرط عليك. انا نضرب بك دورة روح. والله الله يقلع عليا ما نحبش جاكسي روح. نوض نوض اركب. نوض اديني عند البت يا روح هيا. بس parce que عندي l'essence معمر. سمع بالك les rochers. سمع كي يتكلم. روح هيا. جاكسي. حطني خلاص. سكران قاري غارت عشي طايح في الموجه. هيا صح هيا صح صح. روح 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 كان تبهل عليا بال jet-ski. روح روح. خزيتني خاطر وصلتك ها كون خليتك في ال fond ياكلك البحر. الو عبد القضاء على بالك بلا على بالهم كلش هذو المخابرات تاع فرنسا على بالهم كلش واسمع يما جدي جبدوا لي كلش. même les problèmes اللي عندنا في الدار معاك بسرعة. قال لي هذا قال لي مازال مرتك ما فهمتش هذيك الحكاية بلي جمهور الكريم ولا مباشرة رانا في المخابرات الفرنسية اللي راهي تجسس على الجزائر وعلى يعني les secrets والاسرار اللي عندها الحكومة تاعنا. رانا مع واحد السيد كيفاش حبيبنا تاع المخابرات تاع فرنسا واش راك تسمع واش راهم يهضروا les responsables تاعنا؟ Y a rien à dire, je m'ennuie, والله je m'ennuie. Oui صافي ما كاين والو. كيفاش الحكومة تاعنا واعرين صاحبي تقول لي je m'ennuie شنو يهضروا اسرار الدولة. Écoute, écoute, écoute. شكون هذا شكون؟ C'est le Premier ministre. السلام عليكم السيد الرئيس، معك السي سلال. قال لك ثلاثة دخلوا لل restaurant، وواحد فيهم قبايلي، جا لهم ال serveur قال لهم واش تكومونديو، واحد قال لهم راه لوبيا، الاخر قال له راه زيتون، والقبايلي واش قال له؟ قال له انا ناكل رمضان. Allez, donne. هذه la blague قديمة عزيز لا هذه نعرفوها وقديمة ما تضحك ما Donne là, راه وريني برك واحد اخر كيفاش. Écoute ce guignol là. هاي هاي هاي. الو سي عمارة، هاي معاك عم مرغول. على بالك ال cadeau هذاك اللي جبته لي ما نقدرش نشربو درك، نشربو من رمضان. بابا هذه ما تجوش مسيو في la coupe tu la coupes شيخ. Ah là c'est intéressant. Écoute, écoute. شكون هذو؟ Écoute. شكون؟ الو سي صالح، انا جبت لك القلب اللوز والزلابيه والقطايف اللي جبتيهم، وانا جبت لك الخروف هذاك محشي بالقطايف والمعدنوسيه. عمي صالح رك تك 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 غير صالح تك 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 تك. ها راك تشوف دحمن رانا تفاهمنا في الحكومة تاعي لازم نكونوا مخلطين. ها شوف ها les cheveux تاوعك. ها التوازن تاوعك. وهذا صاحبي تاع شكون؟ هذو تاع الاسلامويين هذو. شوف ها هذو تاع بوعبيده. بوعبيده اصاحبي لو كان تاخذ راي غير نحيهم هذو les islamistes غير مشاكل. لا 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 ما نقدروش. النخلة قالت لي لازم يكون كاع الكتل فهمت؟ احنا نكونوا اغلبية. ايه اغلبية حنايا. مليح مليح. المهم ما تنساش دحمان انا نكون مول السطح ان شاء الله، وانت وشنو؟ bras droit. وشنو؟ bras droit. صحيح دراعي لي من صح بالك تدور عليا. لا حسبت سعيد. لا لا ما ندورش عليك. واش كاين؟ مرتي العزيزة كنا نحكيو برك عندنا des affaires politiques وكذا capillaire c'est de la politique chevelue. Sport مع كبسولة. Sport مع كبسولة تاني نشوف في كل ما نجي تقول لي هضري sport تاعك وروحي كش ما كاين وقيلا راح تزوجوا مع فاميلتك ياك حل قربه. صح ضحكتكم. ضحك يعني ممكن الجمهور لو يشوف فينا بوته بالضحك عليك على بالك. ضحك. مساء الخير عليكم، معكم كبسولة في sport. شحال ضحكت فيا. صح معليش خلوني نبدا نخدم. مخلوفي يحق قد يحطم بيكم. يحطم. ما قلت يحطم، مازال ما كملتش هضرتي. كملي كملي خلوني نخدم. كملي. مخلوفي يحطم افضل رقم في عام 2015 ل 1000 متر، ان شاء الله يا ربي تحطم الرقم القياسي. شوف تكمل بهذه العقلية اقسم بالله غير تروح للبعيد. تروح للبعيد. هيا خلاص نتايا يا واحد القاسم، هيا c'est bon او طلع ال générique وانت ياك حل قربه يونا مرض حكاياتك. شحال الضحك، سمحوا لنا، شفتوا شحال ضحك الجمهور. سمحوا لنا الجمهور الكريم على ضحك بزاف. اوف منك. اهلا بكم اعزائي المشاهدين، معكم دائما باندي مو جاكسي. اخويا والله لا عكسوني بالعين جاكسي تاعي، راني نخدم غندير في الخير وكاع، راك العواشر توالا وكاع، واحد باغي نلاقيه اخويا مع اللي يبغيها نلاقيهم، وراه راني غير نحوس عليها بالعمي وراه الزوفري. لو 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 لو. غني هذيك تاع ميزيريا، غني ميزيريا وتحيا الجزائر. هاي ميزيريا. هاي بركة ما تنصت عليا بركة. وين كنت؟ وين كنت؟ كنت في تونس؟ كنت في تونس بار شومر شومر، كنت في تونس جو نعاون خاوتنا توانسك شايف، جو صدمت لهم touriste شاي. هذه بركة ما هذه تاعك، انت كنت خوف الشناقه تاع الوضوء تماك، كشفتنا تماك يقولوا علينا خيال. خلاص يا خلاص يا بو خلاص يا الدولة خطينا خلاص. انا نقول لك الله يقلع عليا ما نلومك، انا على بالي بالك معقد عاطفيا نيشان. توحشتها يو. انا نحس بك، انا تاني قال لك ما يكون بالجمره غير اللي هواته. عليك مازالني كاتبها يو ماليكا jamais نسيتك يو. انا نحس بك، انا تاني بكري كان عندي واحد ال histoire كيما هكا ماتت مسكينه. انا نقول لك هذيك الشيره ماليكا كلوشاره لقيتها في فيسبوك. اوه واخا انا نجبد لك التليفون باش نوريها لك. انت خايف راه عندك تليفون تاعي جبته. وش بيك موسوس حبيبنا، لقيته في الطريق جبته لك هاوليك يو. قارا شوف فيسبوك تاعي باندي مو جاكسي عامي معايا. وروه يو. اي خمن عينك غادي نجيبها لك. اعزائي المشاهدين غادي تشوفوا لقطة رومانسية جزائرية بين زفريين. روحي روحي حبسي. هاي خاري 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 غمض عينك. هاي ديري كرافيمات. 1 2 3 لقطة الحب. ايوه مانيش مأمنة. مالك ايو. الزوفري ممكن. توحشتك يو. اكثر بيبي انا وش توحشت فيك الزوفري. حبس حبس ديروا كي تاع لافيمات، ديروا كي لافيمات. وين كنت يا الحمار يو؟ في لحبسك على بالك الحبس للنساء. لا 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 يا روح خلوه يزرقها، خلوه وحشتك يو. خلوه يزرقها، خلوه وحشتك يو. على سنيها، خلوه يكندرها. وخر وخر روحي روحي يا مليكة علاش رحتي يو؟ بس عقلوا بعباي ما يضربنيش ضربني غير انت، عندك ما تخش بخاطر. خلوه يزرقها، خلوه يخشطها. حدا كيف سهولة عندي مازال ما شفتكش. سمحي لي عباك جيت راح نسلم عليك، قلبي طلع واحد الريحة. شو اللي واحد الريحة؟ تسمى انا فايحه؟ لا لا مش انتي فايحه، ريحه البصل اللي كنتي. ايه ياسمين عرفي واش تهضري. يا استناي استناي. عليكم اعزائي المشاهدين وصحة افطاركم كما عودناكم ديما السطح بالمفاجاه تاعو. اليوم كبسولة واعزائي المشاهدين راح نروح بكم خارج الوطن، راح نجيب معايا واحد الفنان مغربي يحب الجزائر والفن والطرب الجزائري اللي هو الفنان النجم. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يبارك ما شاء الله ça fait plaisir. يا ربي العزيز هذوما شكون عرضهم حدا؟ علاه يعني علاه من نعرض واحد براني تصدموا عليا انتم. اسمع اسمع مانيش التلفازه تاع باباك فهمتي؟ شوف الشيخ كون ما جيتش قد بابا دوك نريبونديك. ها والله عنده العقاد داك اللي فيرتاو ما هادو ما يحشموش هادو. Il a raison. هيا معليش حنا اللي جي عندنا هنا ما نقدروش نطردوه. اعزائي المشاهدين بدون اطاله راح نستقبلوا معايا شوفوا نجم كبير راه ما كان لاه. وعلاش حنا ماشي نجم، حنا كاع نجم ولا لا؟ لا انا الهلال يستحي مني يا بنتي. الله يبارك. سكتونا حدا دخلينا النجم وخلينا نزهاو. خلاص هيا أعزائي المشاهدين راح تجيكم المفاجأة معايا الفنان النجم سعد مجرد. شكرا. ما بغاش قلبك يفيق ما شديتيش معايا طريق عمري فيك ما نسيت حسن لك بعد عليا راه ربي سبحانه خلق كل واحد في كانه علامات الساعة بانو ولا تحكمتي فيا. يا معلم معلم يا شيخ معلم معلم معلمها. ايوا قلت لكم علامات الساعة بانو وتشوف وهاد الوجه هذا تقول المسيح الدجال الله يعطيه. انا اخويا علمها الشيخ علمها. ايوا سيدي المعلم مشي دروك وسير سوق راسك اخويا. ايه صح c'est vrai هذاك كليب واحد اخر. هذا معلم هذا. روح الله ينعلك. يا معلم. هو متبعني من المغرب راه جاي معايا، شكون هذا الشيء؟ هذاك تاع كرافنتو بغداد هذاك. لا شوف يا حبيبنا، انت راك سارق لنا الغنية يا خويا، نوكلوا عليك ربي. ايه صح سعد، كاين اتهامات راهي تقول باللي انت راك سارق الاغنية تاع العنقه. ايوا الشريفة، واش هاد الاغنية ديالي انا نقول لكم كاع كي كتبتها، واسيروا في سوق راسكم، وانا نقول لك وهذيك الاغنية تاع انت باغيها واحد، كانت واحد الكلبة كيما اختي هكا. يا عمري قال لي كلبه، نموت عليك انا fan تاعك ونموت على الاغنية ديالك. والله لو كان يسمع راجلك يشبعك سقله ما تحشميش. ايوا الله يسهل سلمك، تسهل بيت بوله هذه. ايوا كنت نقولها تحكم في راجلها، وشفتها هكا تحكم فيه وتعطيه بالسقله، وقلت لها انت باغية واحد يكون قلبه بارد. على بالك انا تاني نحكم في راجلك، طلعت لي على قلبي هاد الاغنية تاعي. وقلت لك باللي كلبه. هاي يا شيخ، هاي ديما مبهدلينا. هاي يا سيدي عطيونا دليل بلي هذه الاغنية تاع الشعبي. انت باغية واحد يكون دمه بارد، ساكت ديما جامد، غلطي ما يدوي، ما بقات حتى 10. ايوه فت صباطك وامشي، ما بقات حتى 10، فت صباطك وامشي. ايوا سيدي انا نقول لك حاجة الشريف، وانت رفد صباطك ورجليك راهم يفوحوا، واسير بسوق راسك خويا. انا قادر نروح خالي، خلوني نطرطق له راسه. لا لا والله ما تطرطق. ريح ريح. c'est vrai سعد، راهي كاينه اشاعات اخرى ثاني ماشي غير تاع العنقه، تقول باللي هذه الفكرة تاع محمد نسيم تاع هذه الاغنية تاع المعلم. ايوا انا رديتوني clochard، رديتوني سراق. وايوا سعد المجرد يخون، الشاب خالد يخون، مايكل جاكسون يخون. ايوا سير في دربك ونسير في دربي، نروح لدارنا. ريح ولا غير تغنينا مقطع وليدي سعيد. خليه يروح، déjà وسوسني، خليني نطرطق له راسه. لا لا ما تطرطق والو. وسوسني. بس. ايوا انا نحب الجزائر ونغني الجزائر، وهاد الكلبة ثاني عجبتني نغني لها. الله يعزك. انت معلم منك نتعلم. ايوه انت معلم منك نتعلم. نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم، نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم. انت معلم منك نتعلم. انت معلم منك نتعلم، نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم. ميرسي، شكرا، يعطيكم الصحة. لا حبيبو، mais ما ديرك شرقة. ايوا اسمحني ما نجاوبكش على هذه، شفت واحد الحاجة في الكليب ماهيش طبيعية. ايوا نواد الرحمة الشريف. رجع رجع يا شيخ، روح اخويا روح. يشوف 15. ايوا اخويا. اي هذا هو معلم. لا يا روح يا خليني نطرطق له راسه هذا ثاني. لا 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 والله ما تضم. شوف السعيد، عندي la preuve انا، اسمع. سما جات الشتاء وتسمى جاتنا الرياح، سما جات الشتاء وتسمى جاتنا الرياح، هايديك وعدي هايديك وعدي هايديك وعدي هايديك وعدي. معلم. ايوا سمعت هذه ملي كان عندي 4 سنين انا، هذه الاغنية، هذه الاغنية ديالك الكذاب هذه. اعزائي المشاهدين سامحونا، ديما راكم تشوفوا مسحوق وبرقوق، هذا ال groupe تاع الشعبي هذا الدخيل على الفن كامل ديما يجي ويفسد لنا السهرات، معليش. ايا نضرب لكم غدوه ان شاء الله موعد. سعد زيد قلب لنا السطح. ايوا نغني للبرجيه هذه الاغنية. c'est gentil. انت معلم وحنا منك نتعلم. انت معلم وحنا منك نتعلم. ايوه تسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم. ايوه نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم. شكون هاد البقرة اللي ضربتني بحجرة؟ والله ما هي هدرة، هادي حقرة. ولا غير قبسات وياه. اخا اخا قتلوني معلم، اخا اخا المعلم راح فيها. الله يبعد المعالم اللي فسدوا سياسة البلاد. جات الحرارة وتسمى جات الرطوبة. جات الحرارة وتسمى جات الرطوبة. أيديك وادي أيديك وادي.